ده الكيبو بيرلوكس. من الكيبو بيرلوكس دي لغايه اللي هو البوردر في الفورم، كل الجزء ده اسمه لاج، بس ده مش بينكلود الهايوت بول اللي هي دي اللي قالوا لك في النوتيفيكيشن في الشرع والحاجات دي، ده مش جزء من لاج، ده سؤال اكسكيوز. الهايوت نوت خاص بلاج، يعني مش جزء من لاج. وكان مش خطر ولا حاجه، انا تقريبا اسبوعيا بتصور وبشيل جزء منها، يعني مش خطر زي ما بيقولوا في كتب الشرع ولا حاجه، لكن الاثنين انديكيشن مقسومه بصوره الواحد يتذكر لو كان او حاجه، ولكن ما ماتش منها، يعني ما ماتش عشان مقصوره. فده جزء اللاج بيسموا اللاج التراكيه. طبعا اللاج هو الابر كونتينيويشن اوف التراكيه، زي ما الفايت اللي وراه الابر كونتينيويشن اوف الاصابع. اللاج فويس بوكس، صندوق صوت، مصدر الصوت، مش مصدر الكلام. الكلام من البق، اما الصوت لله مع اللاج بيعمل صوت لما الصوت ده مش كلام، الايد تقطع باللسان والشفايف كده كلام. البقدر هنا ده اسمه articulation اللي هو الكلام، processing للفونيشن. اما دي اسمها فونيشن، تمام. وبالتالي اللاج في ذا فويس بوكس دي اول كلمه، يبقى اللاج صندوق الصوت. اي صندوق بيتكون من فيمور سكيلتون، السكيلتون بتاع اللاج بيتكون من كارتليج، تمام. ده الجزء الامامي، ده من قدام، دي اسمها ثايرويد كارتليج، ودي كيريكويد كارتليج، ويجي تحتها تراكيه رينج. طبعا في ايبيجلوتس وراهم زي ما مش هيبان في الصوره هنا، زي ما انا رسمته من فوق كده. الايبيجلوتس بيبان حته منه هنا، لكن اكشوالي بيبقى ليه تكمله ورا الثايرويد كارتليج، ورا الثايرويد ممبرين، ورا الهايوت بول، تمام. اذا هو بيتكون من فريم ورك اوف كارتليج. الكارتليج دي كونكت تو اتش اذر باي ليجامنت، يعني في ليجامنت اهو، ليجامنت الممبرين بربط الثايرويد بالكيريكويد، وفي ليجامنت ما بين الايبيجلوتس دي والثايرويد، ثايرويد ليجامنت، في حتى ايفن ليجامنت ما بين الايبيجلوتس والهايويد، وهكذا. يبقى كونكت تو اتش اذر باي ليجامنت، يعني هو عباره عن صندوق صوت بيربطوا ليجامنت، الكارتليج بيربطوا ليجامنت. الكارتليج دي ليه ربنا ما خلقهاش تيوب واحده، كارتليج واحده، علشان هي كده واحده عشان يتحركوا مع بعض، تمام. وبالتالي بيموت باي ماسل ولاين من جوه بيربط. يبقى دي المقدمه. الصوره دي جايه من قدام، ده الايبيجلوتس اللي انا قلت لكم عليه، الجزء ده. طبعا دي كونتينيويشن ورا، لو انا رسمته هيجي كده، تمام. يبقى اذا هو عباره عن فويس بوكس بيتكون من كارتليج مربوطه في بعض بليجامنت وممبرين، والكارتليج دي بيتحرك على بعض في ماسل ولاين من جوه بيكوزا. انت عندك فكره ان اللاج جزء من الريسبيراتوري سيستم، وبالتالي لاين باي ريسبيراتوري بيكوزا معاك حته معينه من اللاج ماشيه، تمام. يبقى ده عباره عن مقدمه اللاج. طيب هو اللاج ده فين؟ مكان فين؟ الليفل بتاعه ايه؟ الصوره دي كده لاترال فيو سيشن سيكشن، ده كده اللاج وتحتها التراكيه، ده كده الهايبوفارينج، واللي تحتها يبقى الاصابع. لما انت تتنفس الهواء بيدخل من النوز اهو على الميزوفارينج، اوروفارينج، لارينكس والتراكيه على قدام. ده مجرى الاير واي، التنفس. لما انت تاكل هتسمه باللون الاصفر مثلا، لما انت تاكل اللقمه هتدخل جوه الماوس، تمام، وبعدين ينزل على الأوفان، تنزله من أبوه على الأوفان قبل ما يوصل للهايبوفان، الناس تروح طالع قلب على البلوكس اللي هو الثاني المسمار، تقوم اللقمه تتزحلق على ورا. يعني كده وانت بتاكل ما بتشرقش ليه؟ لان الناس بيطلع يقفل على البلوكس، تقوم اللقمه تتزحلق من عليه وتنزل على ورا، يبقى مجرى الاكل كده. فارس وأصابع. اما مجرى التنفس كده. ايه اللي بيمنع الاصفر ان يقع في الاي واي؟ ان اللاكس بيطلع يقفل على البلوكس اثناء السوالو او الديبلوكيشن كبروتكتيف فانكشن. يبقى اذا هو بيمتد قدام الهايبوفان، من فرانت الهايبوفان،
الهايبوفارينكس ده زمان كانوا بيسموه الهايبوفارينكس. الفارنكس قسمناه الى نيزو ورا النوز للفارنكس، وفارنكس ورا الاورال لارينجوفارنكس ورا اللارنكس. بس كلمه لارينجوفارنكس معلش مستخدمه، بس لما نقول هايبوفارنكس ايوه على الجزء الصوتي من الفارنكس. طيب بيمتد من سي 3 لسي 6 من السيرفايكال للسيبرال بودي. نمره 3 اللي هو بوردر سي 3 او من سي 4 احيانا يقولوها سي 4، يبقى اللي هو بوردر سي 3 لغايه سي 6. سي 6 كان لها 6 سيرجيكال امبورتنس في الاناتومي بتاع الجسم بتاع المسائل. اولهم اللي لاج انتهت وابتدى تراكيا، الهايبوفارينكس انتهت وابتدى اسوفجس، مش كده؟ دول الاثنين اللي بيهمونا في الانتي. يبقى اذا بينفذ من اللي هو البوردر بتاع سي 3 لغايه سي 6. ده فريسنج ستيج وانا قاعد كده، لكن وانا برجع عمال يطلع وينزل معايا. طيب بينفذ من السيبوبيراميدوس اللي هي الحته دي، السيبوبيراميدوس اللي هو بوردر في الكود كارتلج. ارجع للصوره الاولانيه. بينفذ من السيبوبيراميدوس اللي هي دي اللي هو بوردر في الكود كارتلج. ما هو بعد الكويد تبتدي التراكيه، تمام؟ يعني هو اللي هو البوردر بتاع الكويد ده اللي هو الليفل، والسيبوبيراميدوس ده الابر ليفل اللي هو نفس الليفل بتاع الهايبوفارينكس فورا، تمام؟ طيب دي مقدمة سريعة لللاج. بنقول ان لو دي اول كلمة في اللاج بتكون من فريم ورك اوف كارتلج. قول لي ايه الكارتلج؟ كونكتد تو ايتش اذر باي ليجامنتس اند ممبرين. قول لي ايه هي ليجامنتس والممبرين؟ موفد باي ماسلز. قول لي ايه هي الماسلز والنيرف سبلاي، واللي هي بتبقى اسمها الكورد غالي، تمام؟ مش هنشرحها النهارده وهكذا. يبقى اذا هو مكون من فريم ورك اوف كارتلج. الصورة دي هتجيله الفيو، انت شايف المنظر من قدام. ما رسمناش الهايرويد بون باللون البامبا ده، لان الهايرويد مش جزء من اللاج، المشاره الثاني، تمام؟ الهايرويد بون دي بون، الباقي لاج ده كارتلج. بس الهايرويد بون الحقيقه بيرتبط بها من برين ريليتد للاج، لكن هي مش جزء من اللاج. طيب الكارتلج دي يا دكتور 3 سنجل، 3 موجودين في المترك، و3 بيرد اللي هو ميكوي. الثلاثه سنجل اللي انت شايفهم دول هتشوفوا فيهم دي اسمها ثايرويد كارتلج اللي هي دي كيفويد كارتلج، ودي الابيجلوتس. الابيجلوتس اصلا ملزوقه فيهم على فكره، يعني لها اكستنشن من ورا كده، تمام؟ ده الابيجلوتس. كل واحده من دول بتشبهها تشبيه، كل كارتلج بتشبهها تشبيه. يعني مثلا الثايرويد شبهناها بالكتاب المفتوح اوبن بوك، الكريفايد سيجنتين خاتم، الابيجلوتس ليه فلاي ورقه شجره ليه فلاي، تمام؟ يبقى 3 سنجل. الثلاثه دول مش موجودين في المنظر ده، مش باينين. لما اقلب اللاج على ورا بوستيريور فيو، ده بوستيريور فيو، ده انتيريور فيو. دي الصوره اللي عندك في الكتاب. الانتيريور فيو ده مبين لي الابيجلوتس من فوق اهو، ثايرويد كارتلج، كريكويد كارتلج، وبعدين التركيه رجل. لما اقلب اللاج واشوفه من ورا تلاقي الثايرويد مفتوحه من ورا، دي ايه ودي ايه، كتاب مفتوح، تمام؟ من قدام كعب الكتاب اهو، بمعنى هو عامل كده بالظبط الثايرويد اهي، يبقى اذا ده مكتوب كده إيلة وإيلة ما بينهما أنجل. الأنجل دي بتحدد انت راجل ولا ست، أدم بأدم، صحة آدم معايا. يبقى إيلة يمين وإيلة شمال، يبقى زي الكتاب المفتوح، كتاب مفتوح على ورا. يبقى إذا في الصورة ده من قدام إيلة إيلة وبتاع الكتاب، ده من ورا إيلة وإيلة، تمام؟ طيب يبقى إذا بالطيارات بتاعته أوبن فوق، أوبن فوق مكون من 2 ايه او 2 بليت. والشعب المصري تمام؟ يبقى 2 ايه او 2 بليت فيوز تأثيره عند انجل. الانجل دي قد ايه يا دكتور؟ 90 ب 110. نشة ال 90 في الرجاله علشان تبقى بارده قدم في قدم. نشة الاوبتيوسيتي اللي هو بتبقى زاويه منفرجه في السمين، نشة 110 في السمين علشان رقبتهم تبقى شكلها احسن،
يبقى الانجل دي من 90 ل 110 ما بين الى اليمين والى الشمال. الفيوجن ده ديفيشنت فيديو علشان يكون حاجه اسمها نوتش. بص ثايرويد نوتش. على فكره التست اناتومي ده انا ممكن احسه على اي حد فيكم، ولازم نحسه قبل ما نعمل تراكيوستومي والحاجات دي. تمام؟ يبقى الى اليمين والى الشمال فيوز انتيرو عند انجل تمام من 90 ل 110. الفيوجن ده ديفيشنت فيديو علشان يكون ثايرويد نوتش. ثايرويد نوتش كل ايه لها قرن من فوق من ورا وقرن من تحت، بيسموه هورن او كورنيو. هورن او كورنيو، كبيره هورن وانتيرو هورن. الكبيره هورن علشان يبقى اتاتش للثايرويد هورن ثايرويد ليجامنت، والانتيريور هورن ده علشان يكونكت مع الكيفويد بالكريكو ثايرويد جوينت اند ليجامنت. نفس الكلام، ده كريكو ثايرويد ده ثايرويد. خلاص؟ طيب يبقى ده اول تشبيه اللي هو مين؟ الثايرويد كارتلج. يبقى الثايرويد كارتلج رايت اند اوبن بوك فيوز بيقدروا على الانجل الفيوجن ديفيشنت فيديو علشان يكون الثايرويد نوتش. كل ايه اللي ورا لها زيرو هورن وانتيريور هورن. تمام؟ دي الثايرويد. طيب الثايرويد على فكره كل ده الاستيك كارتلج، هايلاين كارتلج كله هايلاين كارتلج ما عدا الابيجلوتس ليهم الاستيك كارتلج. بمعنى قالوا لك في الطب الشرعي ان الثايرويد كارتلج والكيفويد كارتلج يستطيعوا اوسيفيكيشن بعد سن ال40 لانهم هايلاين كارتلج. اما الابيجلوتس ما يحصلهاش اوسيفيكيشن لان دليله الاستيك كارتلج لازم تبقى طريه عشان تقفل وتفتح مع اللقمه، ما ينفعش معايا. يبقى الابيجلوتس ليهم الاستيك كارتلج، اما الثايرويد والكيفويد هايلاين كارتلج. طيب ده بالنسبه للثايرويد كارتلج وعملنا ديسكريبشن الاناتومي بتاعها. الكيفويد اذا كانت الثايرويد كارتلج اوبن بوك مفتوح على ورا فالكيفويد سيجمنتنج خاتم. الكيفويد هي اهم كارتلج في الايروي. الكيفويد هي اهم كارتلج في الريسبيراتوري سيستم. الكيفويد هي الكوني كومبليت رينج في الريسبيراتوري سيستم. بمعنى ليه دي لو كسرت يا جماعه كسرت ليه دي تخرج؟ ليه؟ اما الهايرويد ده بص شوف زي حدوة الحصان انكمبليت من ورا، اما دي كومبليت رينج. الكيفويد دي كومبليت رينج سيجمنت رينج. لما اجي اشوفها من فوق يعني انا لو قطعت رقبه واحد كده ترانسفير سيكشن وببص من فوق الاقيها كده شكلها عامل كده. المنظر ده من فوق ده انتيريور ده بوستيريور. تمام؟ الحته دي بيسموها ارش ودي لامينا اللي ورا دي لامينا. تمام؟ يبقى الكيفويد زي الخاتم بس هي مش سيركيولار، هي رينج لكن مش سيركيولار، مكونه من ستورو ارش اند وايد ستورو لامينا. تمام؟ ده الكل دي فين في الريسبيراتوري سيستم. دكتور الستورو بريك ده اللي هي لامينا عليها من فوق السيرك ده من فوق انا شايفه من فوق عليها ديفيشن هنا وديفيشن هنا 2%. تمام؟ هنا يوجد الكترود كارتلج وهنا الكترود كارتلج. طب وريني الكترود كارتلج من الجنب احتمال من الجنب هتبقى كده دي من الجنب طبعا هي رينج ولكن انا شايفها مثلا فيو، فهلاقي الفاسيت هنا واتاتش بيها الكترود كارتلج، الكترود يمين والكترود شمال. تعالى نكتب صورة الكيفويد دي هنا. دي الكيفويد من ورا يبقى دي اللامينا. ركزت اللامينا. تمام؟ وفي فاسيت اهو وفاسيت اهو ودي الالكتينويد والالكتينويد. يعني اذا في ما بين الكيفويد والالكتينويد كريكو الكتينويد جوينت. على اللامينا من ورا. نسيت اقول لك على حاجه. الثايرويد كارتلج لما تيجي تشوفها كده هي رايت اوبن بوك ده الثايرويد الاولانيه. لما تيجي تلفها من ورا
هتلاقي الميد بوينت بتاع السيرفس البسيرو سيرفس الثايرويد انجل طالع منه تيب اوف ايبيجلوتس اللي هي دي ورقه الشجره، هنسميها اسم كمان شويه. تمام؟ يبقى اذا الايبيجلوتس طالعه من الميد بوينت. طيب دكتور، الالكترون اليمين والالكترون الشمال بيتارتكيوليت مع الكيريكويد، مع اللامينا والكيريكويد بالكيريكو الكترون. خلي بالك دول اللي هيحركوا الفوكال كورد بعد كده. طيب يبقى انت شبكت لي الثايرويد وهو بالهوك اهي مفتوح من ورا، شبكت لي الكيريكويد وفكت البين. تمام؟ الابيجلوتس بقى زي ورقه الشجره، ليه فلاي هيرو الاستيك كارتج. البيتيول اللي هي التب دي البيتيول اللي هو البار بتاع ورقه الشجره، البيتيول اوف ذا ايبيجلوتس طبعا من الميد بوينت اوف ذا سيرفس ثايرويد انجل. البيتيول اوف ذا ايبيجلوتس طبعا من الميد بوينت اوف ذا سيرفس ثايرويد انجل. على فكره نفس النقطه دي اللي هيطلع منها كمان شويه فوق الفوق يمين وشمال، بس جاست تحت البيتيول. يعني البيتيول طالعه من النقطه دي جاست تحتها على طول يطلع فوق الفوق اليمين والشمال. تمام؟ طيب يبقى اذا الإيبيجلوتس دي فلاي يلو إلاستيك كارتج. تمام؟ طيب طبعا الفيديو بتاعها طبعا من ديب بوينت بالسيرفس الثايرويد انجل. الإيبيجلوتس دي اللي هي يلو إلاستيك كارتج فيها ديبريشن من الخطأ. الديبريشن فيها اسمها بيك. الديبريشن دي نايم فيها جلاند سيروميشنال جلاند ديسكريت سيروميشنال سكيشن علشان يبقى ليوبريكانت للفوكال كورد وهي بتتحرك، يبقى فيه ليوبريكيشن ما يبقاش هارد وفريكشن. تمام؟ ففيها 6 بيتس. البيتس دي يا دكتور دي المكتبين، يعني انت بتقولها لي ليه؟ بقولها لك علشان لو في كانسر في المنطقه دي هنستفيد على كده سوبرا جلوتيك كانسر في الحته دي. تمام؟ لو الكاس لقدام هيدخل في البيت يخرج الإيبيجلوتس ورايح قدام الإيبيجلوتس دي الإيبيجلوتس. تمام؟ وبالتالي لو راح قدام الإيبيجلوتس اتحول الستيج تي ان ام بتاعه خالص الكانسر معاه كان جوه اللاب طلع بره اللاب. يبقى اذا لو في كانسر هنا البيتس دي ويك اريا في الإيبيجلوتس، لو الكانسر اكتدت فيها هيرتد قدام الإيبيجلوتس. الكلام ده كله هنشوفه دلوقتي. مثلا دي الثايرويد كارتلج زي الاوبن بوك. تمام؟ ودي الانجل من ورا ودي النوتش، ده الابر بور وده اللور بور. النقطه دي هيطلع منها الإيبيجلوتس والنقطه اللي هي يمين وشمال، والنقطه دي يمين وشمال هيطلع منها الفوكال كورد. ده الثايرويد. دي الكيريكويد للجنب، ده الارش ودي اللامينا اريتينويد واريتينويد، وده كيريكو اريتينويد جوينت. دي الكيريكويد بس ده بستيرو فيو معاه، ده الارش ودي اللامينا فاسيت وفاسيت، تركب هنا اريتينويد وهنا اريتينويد. ده الإيبيجلوتس ليه سلايد. تمام؟ الفيكتور بتاعها طبعا من الميد بوينت اوف ذا سيرفس ثايرويد انجل. ارسم هتطلع كده اهو. تمام؟ ماشي؟ ودي البيكس اللي لما الكانسر يدخلها يمتد قدام الإيبيجلوتس الإيبيجلوتس سبيس. طيب يبقى احنا شرحنا الثلاثه فينجر كارتلج. المنظر ده انترو فيو: ثايرويد، كيريكويد، إيبيجلوتس. الإيبيجلوتس طالعه من هنا. تمام؟ ده لاترال فيو: ثايرويد، كيريكويد، التراكية، وده الإيبيجلوتس. الإيبيجلوتس طالع من هنا. ده لاترال فيو. طالعه من الميد بوينت اوف ذا سيرفس ثايرويد انجل اللي هي النقطه اللي جاست تحتها هيطلع الشوكر كورد كمان شويه كده. تمام؟ الصوره دي جميله قوي. المنظر ده سيشتال سيكشن دي على الراجل واقصده كده بالصفور، اقصده كده لما ابص لها. تمام؟ فالايه الثايرويد الى هنا ودي الانجل، خلي بالك كان في الى ناحيتها انا شفتها، يعني هي الثايرويد كانت كده. انا
بصيت وشلت الايه دي علشان افتح اللارنكس، فدي ايه من جوه، الايه اللي ناحيتك دي شلتها، ودي الانجل. تمام؟ دي نص الكريكويد، نص الكريكويد اهو، النص الثاني شلته والتراكيه المفروض تحتها. ده الابيجلوتس طالع من الميد بوينت اوف ذا سيرفيس الثايرويد انجل، وجاست تحتيه طالع الفوكال كورد. دي الاريتينويد نايمه على الكريكويد من ورا، ما هي دي الكريكويد من قدام ودي الكريكويد من ورا. تمام؟ فدي الاريتينويد وده الكريكو اريتينويد جوينت. لما يبقى في كانسر هنا هتسميه سوبرا جلوتيك كانسر، مش مهم كده سوبرا جلوتيك دلوقتي، يمتد من الخروم اللي في الابيجلوتس من البيت، الديبريشن اللي في الابيجلوتس للابيجلوتس سبيس. يعني لو في كانسر هنا اهو هيمتد من البيت للابيجلوتس سبيس للجويت ايه. تمام؟ طيب ايه الابيجلوتس سبيس؟ على كده ده نص الهايوت بون لاترال فيو، دي الثايرويد انجل ودي كريكويد. ايه الابيجلوتس سبيس؟ هو ده تراينجلر سيستم قدام الابيجلوتس اللي هو الرانجل بتاعته دي بقى، ورا الابيجلوتس قدام ثايرويد وهايرويد، يبقى ثايرويد ممبرين اند ليجمنت، ثايرويد ممبرين اند ليجمنت، ومن فوق في ليجمنت ما بين الهايرويد والابيجلوتس. يبقى اذا ده الابيجلوتس سبيس، ده الباوندرز بتاعته من قدام الثايرويد ممبرين ما بين الثايرويد والهايرويد وليجمنت، من ورا الابيجلوتس. تمام؟ من فوق هايرويد ليجمنت. ما ينفعش يا جماعه الابيجلوتس يبقى واقف كده وخلاص، ممكن يقع ويسيب الايروي. لا، ربنا خلق له ليجمنت ما بين الابيجلوتس والهايرويد علشان ما يقعش ويسيب الايروي. تمام؟ هايو ابيجلوتيك ليجمنت. الابيجلوتيك سبيس ده فيه ايه؟ فيه فات قد الفويد تيشو. اذا لو الكانسر اللي هنا الفات اللي هنا ده يعتبر خرج بره الكونفاينز والزناقي، وبالتالي في الستيج لما نيجي للكانسر هيختلف تماما. طيب بص الانيميشن ده بعد اذنك. دي كده التراكيه، دي الكريكويد، دي الثايرويد، وده الانجل بتاع الثايرويد، وده النوتش، دي ايه واللي هناك ايه، وده الابيجلوتس. المنظر ده كده لازم فيه، خليك مركز. ده بصين فيه، ده ورا، دي التراكيه، طبعا التراكيه انكمبليت رينج من ورا، دي كريكويد دانا، ودي اريتينويد وده اريتينويد، وده كريكو اريتينويد جوينت، دي الثايرويد ايه والثايرويد ايه، ده السيروكورنيوم وده الفيروكورنيوم، وده الابيجلوتس. فهمت الصوره جايه ازاي؟ تمام؟ ودي النوتش من قدام، وده الانجل، دي التراكيه. تمام؟ ينزل لها الكريكويد ويرتبطوا ببعض بالكريكو تراكيه ليجمنت. كريكو تراكيه مفيش ممبرين، ليجمنت علشان يبقى سترونج كونكشن. كريكو تراكيه ليجمنت يبقى ده كريكويد ودي تراكيه. ينزل لهم الاريتينويد يمين وشمال، تركب على اللامينا اوف كريكويد ويبقى اسمه كريكو اريتينويد جوينت. على فكره ده فوكال بروس، ده الاريتينويد اللي هيتاتش للفوكال كورد. ينزل لهم الثايرويد وبعدين الابيجلوتس. ده مبدئيا السنجل كارتريج، احنا لسه ما شرحناش الاريتينويد، انا شرحها دلوقتي. الاريتينويد فهمنا المنظر ده جاي ازاي؟ بصوا فيه، دي التراكيه من ورا، دي كريكويد ده من ورا. تمام؟ ده الثايرويد كارتريج من ورا، الايله والايله، دي الاريتينويد نايمه على اللامينا كريكويد، وده الابيجلوتس. تمام؟ كل كارتريج من بتوع اللارنكس بنشبهها تشبيه. يبقى احنا شبهنا الثايرويد باوبن بوك، شبهنا الكريكويد سيجنتنج، شبهنا الابيجلوتس بورقه الشجره دي صح. هنشبه الاريتينويد بالهرم. انا مش عارف ليه هي شبه الصقر، عامله زي الصقر كده وهي قاعده على الكريكويد من ورا معاه، ولكن بيسموها بيراميدال شيب. ليه؟ لان لها ايبكس ولها بيت، عامله زي الهرم بيراميدال شيب، وان كان الايبكس راجعه لورا. تمام؟ يبقى هي
بالظبط. اللي هو بالظبط بيراميد شكل الهرم، نايمه هنا على الكريكويد، نايمه هنا على الكريكويد، يبقى بيراميد الانشيل. البيز اهي بتارتكيوليت مع الكريكويد ده، يبقى بتريكو ارتينويد شويه. الايبكس بص على فوق، على فكره الايبكس دي بتارتكيوليت مع كارتلج صغيره ثانيه، تمام؟ هنسميها كورنيكيوليت. في زلطه صغيره كده فوقيها هنا اهو، هنا اهو يمين وشمال، اسمها كورنيكيوليت. كورنيكيوليت يبقى بتارتكيوليت مع الارتينويد، معاه لها بوكال بروسس من قدام. يعني لو انت عايز ترسم علشان تبقى باينه قوي روح رسمها لي كده، بيرسموها كده بالظبط اتبع القدام، هي كده. ده البوكال بروسس، ده البوكال بروسس، تمام؟ يبقى لها بوكال بروسس بيبص على قدام، فورتاتش من البوكال بروسس. طبعا البوكال بروسس مش باين هنا لان ده بصور فيو، البوكال بروسس قدام، ده كده لاترال فيو، ده كده بصور فيو. البوكال بروسس بيأتاتش ليه البوكال كود، يبقى احنا كده قلنا الاتاتشمنت بتاع البوكال كود من قدام طلع من الميد بوينت اوف ذا سيرفيس ثايرويد انجل تحت الفيجر اوف ذا جلوس، ومن ورا اتاتش للبوكال بروسس بتاع الارتينويد عامله كده. ده البوكال كود ده مبدئيا لغايه ما ناخده دي الانجل بتاع الثايرويد، هنا الكليفويد، هنا الارتينويد، البوكال كود اهو، هو ده البوكال كود. اتاتش للسيرفيس ثايرويد انجل من قدام، اتاتش للبوكال بروسس بتاع الارتينويد من ورا، وهنا بالظبط طالع الجلوس من الانجل اوف ثايرويد، تمام كده؟ طيب انت قلت لي لها بوكال بروسس من قدام اهو للارتينويد، ولها ماسكولار بروسس لاترال اللي هو ده هنا لاترال اهو، ده باين اهو ماسكولار بروسس for attachment of laryngeal muscle. لما نيجي البوكال كورد بالانس هنشرحها الاثنين، ده سؤال الراوند اللي فات بوكال كورد بالانس، تمام؟ يبقى اذا ده الماسكولار بروسس بيبص لاترال for attachment of muscle. يبقى اذا فين الارتينويد بيعمل الانشيب هرميه الشكل، لها بيز بيبص على تحت وبيارتكيوليت مع الكريكويد، الكريكويد شويه، لها ايبكس بيبص على فوق بيارتكيوليت مع كارتلج صغيره قوي اسمها كورنيكيوليت. كورنيكيوليت المفروض تلبسها في الحته دي كده، ضغطه هنا وضغطه هنا، تمام؟ لها بوكال بروسس بيبص على قدام فور اتاتشمنت بوكال كورد، لها ماسكولار بروسس المفروض هنا اهو لاترال اللي هو ده الارتينويد. دكتور الصوره دي برضه جميله قوي، ده انتيريور فيو، ركز معايا، دي مين؟ ثايرويد، ودي نوتش، ودي الانجل، دي مين؟ كريكويد. على فكره ما بين الكريكويد والثايرويد كريكو ثايرويد من برين افليجا، الحته دي اللي انت بتفتح فيها في الامرجنسي اللي هو بيسموها لارينجوسكومي او كريكو ثايرويدوتومي، اللي منكم شاف فيلم الاناكوندا او فاكره بتاع التعبان ساعه ما فتحوا الراجل على المركب هنا، هي دي اللي بتتعمل في الامرجنسي يا جماعه. شرحوكم خطا في الطب الشرعي تراكيشن في الشارع ده، الدكتور الطب الشرعي ده لا عمره عمل تراكيشن ولا شافها، تراكيشن ده عمليه محترمه ما يتعملش في الشارع ابدا. تراكيشن لا تراكيه ازاي اعمل تراكيه في الشارع؟ لا اللي اتعمل في الشارع انا ممكن اعملها لاي حد فيه حتى ضفري، تمام؟ دي في الامرجنسي. اما دي لا، دي محتاجه برضه عمليات والات وهكذا. ده الامرجنسي اللي هو كريكو ثايرويد ممبرين، تمام؟ دي الهايرويد بول، وده الثايرويد ممبرين اندريجا، والنص يدخن وفي اللاترال يدخن يبقى ليجا، وما بينهما ممبرين. ده كريكو بلايبلوكس باين، لا تكمله هنا. ده بوستيرو فيو، التراكيه رينج كومبليت من ورا هنا، دي كريكويد ده من ورا، دي الاريترويد اليمين والاريترويد الشمال، تمام؟ ده الابيجلوتس، ودي الثايرويد كده من ورا والثايرويد كده من ورا، دي الاريترويد ودي الاريترويد. امال مين الزرقاء يمين وشمال دي؟ كورنيكيوليت. كورنيكيوليت بتارتكيوليت مع الايبكس اوف ذا اريترويد، الايبكس اوف ذا اريترويد دي كورنيكيوليت كارتلج، هنعرف اهميتها كمان شويه، تمام؟ ده الابيجلوتس، بس انت مش هتسيبه لي ورقه شجره لان في ليجامنت، تمام؟ هي المفروض لو بترسمه لوحدها ترسمه كده،
بس في ليجامنتس وممبرينز وحاجات. تمام. طيب يبقى يا دكتور ده ايبيجلوتس من ورا وده ثايرويد ممبرين من ورا ما بين الثايرويد والهايويد. تمام. دكتور انت لما بتتنفس الهواء بيدخل من هنا اهو، هنا اهو، لما تاكل او تشرب من هنا اهو ورق الكويد. على فكره ورق الكويد ده مين هنا؟ الهايبوفاج مش مرسوم، انا جايب الصوره دي بصوره فيو، فالمفروض هنا اهو الهايبوفاج، لكن من قدام ده اللارنكس، فده الاير واي. الحته دي فتحه الاير واي لارنجيال اندكس ده اهي اللي انا بشاور عليها دي لارنجيال اندكس. لما الهواء بيدخل من هنا، لما الصوت بيطلع من هنا، اما الميه والاكل ورا. تمام. طيب دكتور انت قلت لي مين الاريترويد اليمين والاريترويد الشمال وده الايبيجلوتس. اللارنجيال اندكس بقى عباره عن ايه؟ دي الاريترويد ودي الاريترويد وده الايبيجلوتس اهو كل ده. فيوجد ليجامنتال ستراكشر ما بين الاريترويد يمين وشمال والايبيجلوتس اهو. اريترويد ايبيجلوتيك فولد، ايبيجلوتيك فولد. معايا ولا ولا لا؟ يبقى ايبيجلوتيك فولد يمين وشمال حددوا لي اللاترال باوندري اوف ذا اير واي. امال انت فاكر هيبقى حاجه صوت تشو كده خفيفه تيجي تاخد نفس يروح كولابس؟ ده قويه ليجامنتال ستراكشر بيسموها فولد، وكلمه فولد وعليها ميكوزا. تمام. يبقى ده الاريترويد فولد اليمين وده الاريترويد فولد الشمال. من اريترويد ايبيجلوتيك من ايبيجلوتس. طب استنى عليا، انت لاحظ حاجه ان الاريترويد فولد ده عليه ضغطه من ورا كورنيكيوليت الارتريت مع الريس اوف ذا اريترويد ده، وعليه كارتريدج في النص ضغطه ثانيه اهي اسمها كيونيفورم كارتريدج. دي اخر كارتريدج في اللاب. يبقى كورنيكيوليت على الريس اوف ذا اريترويد وكيونيفورم في الاريترويد فولد السيلف. الله. طب انا هفكرك في حاجه. هو ليه الناس لما يجوا يصبوا سقف عماره بيحطوا جوه الاسمنت والرمل طبق رينفورسمنت، حاجه فوق الماء علشان يبقى فيها فوق الماء، وبالتالي رينفورسمنت نفس القصه، صلب يمين وصلب شمال علشان ما يبقاش صلب مثلا، وبالتالي كلها مع الاي واي. يبقى رينفورم وكورنيكيوليت ورينفورسمنت اوف ذا لارنجيال اندكس. رينفورسمنت علشان ما يحصلوش كلها كل شويه ويبقى طري والاير واي يتسد. تمام. ده بالنسبه للكارتريدجز اوف ذا لاب. يبقى قلنا 3 سنجل، ثايرويد، كيكويد، ايبيجلوتس. قلنا 3 بيرد اللي هو اهمهم الاريترويد اكبرهم، وكورنيكيوليت بتارتكليت مع الريس اوف ذا اريترويد، وكيرفورم اللي هو في نص تقريبا في نص الاريترويد. على فكره انا عايز بس قبل ما اطلع من الصوره دي اقول لك على حاجه. فاكر الهايبوفاج المفروض هنا اهو ورا لاب. فاكر كلمه بايفورم القصه يمين وشمال يمين وشمال. على فكره انا بره اللاب كده مع انه متحوط بالثايرويد كده، بس اللاب من جوه اهو، اما ده كده بره اللاب كده هايبوفاج. شوف انا بلف ازاي. فدي بايفورم ودي بايفورم. فاكر لما قلت لك الباوندريز اوف بايفورم قصه لاترالي ثايرويد ثايرويد كارتريدج. ميديالي الاريترويد فولد والكيكويد. فاكر الكلام ده؟ هي دي البايفورم اليمين والبايفورم الشمال. تمام. ودي المنطقه اللي من ورا اللي بيسموها البوست كيكويد. ده في الهايبوفاج قال لك من الليفل اوف ذا اريترويد اللي هو البوردر كيكويد، كل دي من ورا اسمها بوست كيكويد لو انت فاكر الهايبوفاج. نرجع مع بعض بسرعه. مين دي؟ كيكويد. ومين دي؟ كورنيكيوليت. ومين ده؟ الايبيجلوتس. ودي تراكيه. تمام. نلاحظ ان الاريتينويد عن الايبكس بتاعتها كورنيكيوليت ودي الفيكتور اوف الايبيجلوتس. طبعا من البيج بوينت بيصير سيرس اوف ثايرويد انجل وده البيك. تمام. الليجامنتس والممبرين خلصنا كارتريدج وثلاثه.
الليجمنتس والممبرين بقى. تمام؟ المنظر ده انتيو فيو، ده انتيو فيو. دي اسمها الثايرويد كارتج، ودي الثايرويد بون اللي هي مش جزء من اللاي، ودي الكريكويد، ودي التراكيه. ما بين الكريكويد والتراكيه كريكوتراكيه ليجمنت. هنا كريكوتراكيه ليجمنت. ليجمنت مش ممبرين. تمام؟ ما بين الثايرويد والكريكويد كريكوثايرويد ممبرين اللي هو ده يدخل في النص يبقى ليجمنت، وفي البريفري ممبرين يبقى ده كريكوثايرويد ممبرين اللي انت لما تفتح كلمه الامرجنسي اللي هي اسمها لارينجوس. تمام؟ او كريكوثايرويد. دي الثايرويد ودي الهايرويد يبقى ده صدر الثايرويد ممبرين اند ليجمنت، في النص يدخل وفي البريفري يدخل لازم يبقى ليجمنت في النص ولازم وان بتوين ممبرين يبقى ده الثايرويد ممبرين اند ليجمنت. هنا ليجمنت، هنا ليجمنت، هنا ليجمنت، وان بتوين ممبرين يبقى ده الثايرويد ممبرين اند ليجمنت. تمام؟ ده كريكوثايرويد ممبرين اند ليجمنت، ده كريكوتراكيال ليجمنت. يا دكتور ده في ليجمنت ثاني جوه. المصدر ده فيشنال سيكشن يعني كده ورميت نص الراس نص النكس. تمام؟ فدي كده الثايرويد ايلا ودي الانجل. كان في ايلا مش ايلا احنا شلناها، دي نص كريكويد نص الرينج كان المفروض تلف، دي كده نص. تمام؟ دي الاريتينويد نايم على الكريكويد ده من ورا، دي الكورنيكوليت نايم على الكريكويد ده الاريتينويد، ده البوكال بروسس ده الاريتينويد طلع منها البوكال كور وطلع من السكول سيرفس الثايرويد انجل، وده الفيديو اللي بلوكس. لما يبقى في كانسر هنا يمتد من البيت للبيري بلوكس زي ما قلنا. تمام؟ طيب الليجمنت اللي جوه بقى ما بين البلوكس والثايرويد ثايرو بلوكتيك ليجمنت اللي هو الابيض ده ثايرو بلوكتيك ليجمنت. تمام؟ البلوكس ملزوق باثنين ليجمنت، ليجمنت من تحت لازم الفيديو في السكول سيرفس الثايرويد انجل اهي ده اسمه ثايرو بلوكتيك ليجمنت، وليجمنت من فوق رابط البلوكس من فوق الهايرويد كده. ده ليجمنت تاني اسمه هايبوبلوكتيك ليجمنت. هايبوبلوكتيك ليجمنت يبقى ده هايبوبلوكتيك وده هايبوبلوكتيك، راحوا راسمين البرين بلوكتيك سبيس. تمام كده؟ طيب دكتور طول الليجمنت اللي بيسموه سترينج ليجمنت، في حاجه اسمها سترينج ليجمنت من جوه انت ما خدتش بالك منها او نسيت من تاني. انت دلوقتي شرحت لي ازاي وطلعت سكيلتون وبتشرح لا ده لازم لو انت سبت الصوت فيه والميكوزا هيبقى الشكل ده. لما انت تسلقه من جوه هيبقى الشكل ده، سلخت الميكوزا والمصل وكل حاجه بينت السكيلتون باك. لا انا لما اسيب الصوت فيه زي ما الايه سيشنال سيكشن. تمام؟ ده قدام ده ورا، خلي بالك ركز علشان دي تقريبا اغلب حته. دي ثايرويد دي كريكويد نص كريكويد رينج نص كريكويد نص كريكويد، ودي التراكيه نص التراكيه. تمام؟ دي كريكويد يبقى دي الاريتينويد، دي الاريتينويد. تمام؟ دي الانجل الثايرويد وكل دي ليله مش باينه، سيب الصوت مش عليها زي ما هي. وده البوكال كورد، خلي بالك ده انا سميتها من شويه بوكال كورد وده الفولس مش مهم، البوكال كورد وخلاص. تمام؟ يبقى دي الانجل ثايرويد وده الفيتور بالجلوس والجلوس نفسه اهو، ودي نص الهايرويد، فده سبيشال سيكشن. تمام؟ طيب ولا ركزوا علشان مش لازم تعرف حاجات زي كده. بص بقى ده دكتور اسمه برين بلوك ستيج قدام الجلوس. دكتور ايه الاصفر اللي فوق ده والاصفر اللي تحت ده؟ خلي بالك انا كاتب السوتيشو زي ما تلاشتش الكارتلج علشان كده الكارتلج مش باينه الديتيل. بص بقى مش انت قلت لي ان الكريكويد مربوطه بالثايرويد بالكريكوثايرويد البرين ليجمنت جوه يبقى اسمه كونس الاستيكاس. هو ما بين الكريكويد والثايرويد من جوه، ما هي دي الثايرويد اندل بس من جوه بقى من الداخل اسمه كونس الاستيكاس. ليه اسمه كونس؟ لان شبه الكون قمع فنن كونس الاستيكاس.
ده عباره عن ليجامنت بيدخل فوق ويكون فوق الكور. لما ترسم لي الصوره لازم تجيب ايدك كده دي كده الطيارات نوتش ثلاثة فيه دي كده سيليكويد بتكتب عليها من تحت تمام. هنا الأيتينويد ده المفروض كان يجيب الروكس. هنا الفوكال كورد ده فوق وفوقيه جاست وفوقيه ده الكورد تمام. انت ناسي حاجه ان هنا ما بين الكيركويد والثيرويد هنا اسمه ايه؟ كيركوثيرويد ممبرين. من جوه يبقى اسمه كونس ثلاثه، من بره يبقى اسمه كيركوثيرويد ممبرين. من جوه اللاب تحت الميكوزا يبقى اسمه كونس ثلاثه لانه زي الفم عامل كده تمام. ده من جوه. من بره يبقى اسمه كيركوثيرويد ممبرين. الكونس ثلاثه ده اتاتشد من تحت الكيركويد واتاتشد من فوق التوفر كورد. هو مش اتاتشد ده هو نفسه اللي بيدخل ويكون الفوكال كورد. بيأتاتش الفوكال كورد بتاع الجنويد والبسيروسيتس بتاع الثيرويد انجل. فهو نفسه اللي بيكون الفوكال كورد ده الكونس ثلاثه تمام. انت ناسي ان في فوق حاجه اسمها اي بلوت فوق يمين وشمال طبعا الناحيه الثانيه ما بين الايتينويد والابيجلوتس. الابيجلوتس فولد الابيجلوتس فولد ده ينزل منه ليجامنت نفس القصه بتاع ده تمام. لازم من الابيجلوتس فولد تفولس فوكال كورد. هو في الواقع برضه مش لغايه الفولس فوكال كورد، هو بيدخل تحت ويكون الفولس فوكال كورد. هو نفسه السيل تحت الميكوزا ويدخل فوق ويكون الابيجلوتس فولد. يعني تخل فوق الابيجلوتس فولد وتخل تحت فولس فوكال كورد تمام. هنسميه الاخير ده كوادرانجولار ليجامنت اللي هو ده لانه مربع. كوادرانجولار ليجامنت اللي هو تخن فوق وعمل الابيجلوتس فولد وتخن تحت وعمل الفولس فوكال كورد مربع. دي اربع كوادرانجولار ليجامنت. لو جيت الرسمه اللي انا رسمتها دي اهو مربع هو ده كوادرانجولار ليجامنت تحت الميكوزا دخل فوق وكون الابيجلوتس فوق دخل تحت وكون الفولس فوكال كورد. بينما تحت كونس ثلاثه اللي دخل فوق وكون الفولس فوكال كورد. لسه تمام. يبقى هنا كوادرانجولار ليجامنت الجزء الاخضر ده كوادرانجولار ليجامنت. كونس ثلاثه الجزء الاخضر ده. الكونس ثلاثه هو كيركوثيرويد ممبرين من بره اسمه كونس ثلاثه من جوه تمام. الكوادرانجولار ليجامنت من فوق اسمه الابيجلوتس فولد ومن تحت اسمه الفولس فوكال كورد. ليه ربنا خلق الانفرنت ليجامنت؟ يا اخي انا قلت لك اول كلمه في البدايه فويس بوكس مكون من جيرمول اوف كارتج. ينفع صندوق خشب يتعمل كده وتظبطه في مصامير وترميه؟ لا، ده مبطن من الداخل بجلد تخين. هو ده الجلد التخين اللي متبطن في الصندوق. ليه؟ علشان لو في كانسر ما ينتجش بسهوله لبره اللازم. لو طفل فانكشن وفي نفس الوقت ماسك الصندوق في بعضه كويس معايا. وبالتالي الانفرنت ليجامنت ده فور انترنال سبورت وريفنت سبيس كانسر. نيجي بقى لللارنجيال فوكس. دكتور ارجع للرسمه اللي هي دي اللي انت قلت لي عليها تشتغل كده. الفوم اللي بين الانتينويد والابيجلوتس ده اسمه ايه؟ الابيجلوتس فوم. الانتينويد ابيجلوتس الابيجلوتس فوم. الفوم اللي تحتيه فولس فوكال كورد. انا قلت لك كلمه فوم معناها ليجامنت من رابط الممبرين. ده الفولس فوكال كورد. الفولس اللي تحتيه فوكال كورد. ايه ده؟
ربنا خلق 3 فولز تحت بعض. على فكره انا موريك واحد الالف بلوك فولد ده يمين وشمال، احنا قاطعين مش السكشن، فانا موريك ناحيه واحده. تمام؟ فده الالف بلوك فولد من فوق، ده الفولز بوكر كود، ده الفولز بوكر كود. ايه ده؟ يعني في 3 عجلات تحت بعض علشان يحموا اللارنكس، علشان الميه والاكل ما يقعوش جوه اللارنكس والتركيه. الف بلوك فولد يمين وشمال، فولز بوكر كود يمين وشمال، فولز بوكر كود يمين وشمال. بيسموها 3 تاير ميكانيزم. 3 تاير ميكانيزم. وانت بتبلع وانت بتاكل الالف بلوك فولد يقفلوا على بعض فشلوا، الفولز بوكر كود يقفلوا على بعض فشلوا، الفولز بوكر كود يقفلوا على بعض. معايا؟ بيسموها 3 فولز 3 تاير ميكانيزم. الصوره دي جت ازاي؟ انت بقى خالص الاناتومي تعالى الكلينيكال، ده عيان بقى، ده مش قصه وشرحها، ده عيان. انا عملت ايه؟ فتحت بق الدكتوره، تمام، ودخلت ورا المثال ببص بعيني، بمعنى ده المثال ده الطن من ورا الفيديو ده طن، ده اللي بيبص تحت الطن على طول. دي الالكترونات يمين والالكترونات شمال، على فكره ده غير مباشر ورا اللاب، وده البايفورم يمين والبايفورم شمال، ودي البوست كريفاي. اللقمه الاكل والميه يقعوا هنا، الكلام الصوت يطلع من هنا والنفس يدخل ويطلع من هنا. ده البوكر كورد وده البوكر كورد. فهمتوا الصوره جايه ازاي؟ بالظبط لما ارسمها بايدي كانها كده. ده البلد، ده القمر، ده اللسان، تمام؟ ده الجلوس معايا، وده الكترون والكترون، وده بقيه الذات. يعني يا جماعه لو انا ده الطن، ده الجلوس، تمام؟ دي البيت اوف ذا طن اللي بيسموها الباريكولا، تمام؟ يبقى ده الجلوس، ودي فتحه اللارنكس، ده رجال انلت، الكترون يمين والكترون شمال، ده الجلوس فوق وده الالكترون فوق، ما بين الالكترون والجلوس، ما بين الالكترون والجلوس، يبقى ده فتحه اللارنكس. معايا؟ لو انا دخلت وبوق واحد وبصيت اللي بالجلوس قدام، الالكترونات ورا، الالكترون فوق على كل ناحيه، وتلاقي جنب تحتيهم بوكر كورد يمين، بوكر كورد شمال، بوكر كورد يمين، بوكر كورد شمال. طبعا مفيش حد، مفيش دكتور بيدخل جوه بوق العيان، لكن يا اما بيدخل منظار يا اما بيدخل مرايه ويبصوا بيها. المرايه هنا فتقول الصوره دي فيبان المنظر ده، المنظر ده، ده الجلوس من قدام، ده القلب، ده الجلوس، الكترون يمين الكترون شمال، ده الجلوس فوق، ده الجلوس فوق، ودول البوكر كور تحتيهم. تمام؟ فهمت الصوره دي ازاي؟ اول فوم الجلوس فوق، ده اللاترال باوندري الفرنشال اندكس ما بين الالكترونز والجلوس، الجلوس فوق يمين الجلوس فوق شمال. ثاني فوم تحتيه الفولز بوكر كور، ده ما بيبقاش باين قوي، وعلى فكره الفولز بوكر كور ده قوي وباين زي الطوب، والا كنا طلعنا صوت كان اكيد بيتكلموا في الفوليا. لا، الفولز بوكر كور اسمه فولز لانه ده حاجه مفيده قوي. امتى يحصل له هايبرتروفي؟ عند بياعين الخضار والطماطم اللي عمالين يدعروا رجله الارض ويزعقوا، لان هو بيتكلم كان الاثنين بيتكلموا، فهو كده بيتكلم بالفولز والطوب. اما في الطبيعي الفولز ما بيبانش قوي، اللي بيسموه الفيستيبولار فولز او الفولز بوكر فولز يمين وشمال، وبعدين الطوب اللي هو قوي اللي بيبان. في ناس بقى ترسم خطين كده، تمام؟ الخط العلوي ده الفولز، والخط السفلي ده الطوب، ما يفرقش معانا. تمام؟ يبقى اذا الفولز بوكر فولز يا دكتور ما بين ايه وايه؟ ما بين البوكر فولز ده الجنايز والسيرفيس الفايرول ده الفولز، والطوب جاست تحتيه ونفس الاتاتشمنت ما بين البوكر فولز ده الجنايز والسيرفيس بتاع الفايرول ده معايا، بس جاست تحتيه. تمام كده؟ يبقى اذا قلنا البوكر فولز اللي هو البوكر فولز الحقيقي، تمام؟ اما الفولز بوكر فولز، ولما اقول بوكر فولز واسكت معناها طوب. الفولز بوكر فولز بيسموها فيستيبولار فولز، تمام؟ وبعدين القالب النص فوق. دكتور الرسمه اللي انت رسمتها لي من شويه لا خلينا فيه
مش ده الفولس بوكال كورد وده ترو وده كوادرانجلر ليجامنت وده الكونس الاستيكال الكونس الاستيكال من فوق تخن مكون الترو، الكوادرانجلر ليجامنت تخن من تحت وكون الفولس. ما بين الفولس بوكال كورد والترو بوكال كورد ديفيشنت اريا مفيش فيها ليجامنت. ديفيشنت اريا دي هنسميها ايه ما بين الفولس والترو؟ فنتريكل ده ويك اريا مفيش فيها ليجامنت. عند الضفادع وبعض انواع القرود اللي هو بيتكلم وبيحدى علشان مفيش فيها ليجامنت، تلاقي في بالونه اتكونت هنا كده طول ما القطاع عماله تجعر تلاقي في بالونه عماله تعمل كده وكده. معايا ليه؟ لان مفيش ليجامنت هنا فالهواء عمل تاك وده في بعض البني ادمين ممكن يحصل. هنسميها ايه؟ مشيله ترى. تمام؟ فيه يعني فيه. يبقى السبيس اللي ما بين الفورس والبوكال كورد هسميه فنتريكل، اللي هي ما بين الفورس والبوكال. اللارنجيال اندكس بقى تاني الصوره دي جايه ازاي؟ انا ببص من فوق ده الطن ليه؟ على فكره يا ولاد الطن وده ليه بلوكس. في هنا ميديال جروس اوف بلوك ليجامنت وتو لاترال جروس اوف بلوك ليجامنت. دي اسمها فاليكولا ودي اسمها فاليكولا اللي هي البيس والرقم. تمام؟ ده البلوكس دي الاريتينويد وده الجلوس كومب يمين وده الجلوس كومب شمال. تمام؟ ده الهايبوفاج بايوفور بوست كيكويد. ده الفولس بوكال كورد وده الترو بوكال كورد ودي التراكيه من جوه اهي. تمام؟ ايه اللارنجيال اللي ده دكتور؟ يعني هو بيدخل منين؟ من الحته دي. هي دي اللارنجيال اندكس. بينما الفوت شانل ده الهايبوفاج. اللارنجيال اللي بتتبامبل من قدام الجلوس من ورا الاريتينويد والانتراريتينويد لاترالي تلاقي الجلوس فوق على كل ناحيه. لما تيجي تاكل الاقي الجلوس كومب فيه كونتراكت على بعض. فشل الفولس بوكال كورد كونتراكت على بعض. فشل الترو بوكال كورد كونتراكت على بعض. السبيسز ريليتد لللاينز بقى. ايه السبيسز اللي ريليتد لللاينز؟ انا قلت السبيس ده برين بلوك سبيس. فاكر؟ لو في كانسر هنا هندخل بفيه بلوك سبيس. ايه الباوندري بتاع البرين بلوك سبيس؟ هتفكروا؟ ورا البلوكس قدام فايبرومالويد ممبرين اند ليجامنت ومن فوق الهايبوبلوك ليجامنت مليان فات اند ليكويد تيشو. لو في كانسر هنا هنكتب الفيكس للبرين بلوك سبيس. ده اللي هو البرين بلوك سبيس. تمام؟ طيب دكتور الصوره دي جايه ازاي؟ كورونا سيكشن. صوره جدا كورونا سيكشن. انا جبت الراجل مديني ظهره كده ورحت جايب الصابون وقاطع ورامي الجزء اللي ورا وببص على الجزء اللي قدام من ورا. فانت كده بتبص من اساس فيه فيو. ده اللي بالبلوكس. خلي بالك مش متشرح مش السكيلتون ده فيه سوق تيشو بتاعه. ده كده اللي بالبلوكس. ده الثايرويد ايه والثايرويد ايه اللي من قدام هتفوز مع بعضها وتكون انجل. بس انت جاي بالمنظر من ورا. دي كريكويد والكريكويد اللي هيفوز مع بعضهم ويطول ايه؟ ودي التراكيه. تمام كده؟ فده مصير الفيو. ده كده البلوكس. ثايرويد ايه يمين وثايرويد ايه شمال. ده الفورس بوكال كورد يمين والفورس بوكال كورد شمال. الفورس بره وكده بس هو يسمون لك بره على الشمال. ده الترو بوكال كورد وده الفيكتيكل ما بين الفورس والترو. تمام كده؟ دكتور المفروض بدايه الالف بلوك كورد هنا والديفيش الالكترون يمين ونفس الكلام يمين. خلي بالك كان في اكستنشن هنا انا شايفه سوبر وبالتالي انا عندي هنا سبيس اهو وهنا سبيس اهو اللي هو بين ايه؟ بين الفورس والترو بوكال كورد ميديالي والثايرويد ايه والكيكويد لاترالي. ده اسمه ايه؟ منطقه البوكال كورد هنا اسمها بعد كده جلوبتيك اريا او جلوبتيك. فدي اسمه بارا جلوبتيك سبيس وده بارا جلوبتيك سبيس. لو انا رسمته بايدي هنا انا دلوقتي هرسم اللارنكس والتراكيه. ده اللي بنص اهو
من ورا. وطبعا الهايرويد اهي هي بورس شوف هتبان نقطه هنا ونقطه هنا، لكن هي كانت لفه قدام الابراز. هنا الفورس فوكال كورد وهنا التو فوكال كورد ويكمل على انه تراكيه. هنا الفورس فوكال كورد والتو فوكال كورد ويكمل على انه تراكيه. هنا الثايرويد كده يمين، الثايرويد كده شمال، ودي التريكويد. تمام كده؟ ودي التراكيه من تحت. زي الدكتور الابراز ان هو هيطلع منه يمين وشمال تلاقي الابراز فوق. ده الفورس فوكال كورد، ده التو فوكال كورد. دي الثايرويد ايه ودي التريكويد. هي ايه؟ بس انا لما قصيت بين نقطه ونقطه. ده اسمه البارادوكتيك سبيس وده البارادوكتيك سبيس اللي هي الباوندرز بتاعته دي. مين جالي الفورس والتروفوكال كورد في منطقه الفيكتس، ولاترالي ثايرويد مع التريكويد مش مهم الثايرويد كده. ده اسمه بارادوكتيك وده اسمه بارادوكتيك. ده فيه بقى ماسل في ماسل اللي بتفتح وتقفل الفوكال كورد ولا بتكلم. تمام. امتى تشك ان الكانسر اكستندد البارادوكتيك سبيس؟ لو قلت العين ايه وايه الفوكال كورد ما بتتحركش يبقى كده اكستندد الماسل. وفي الحاله دي الكانسر اللي هنا اللي كان هنا بقى اسمه ايه لما اكستندد البارادوكتيك سبيس؟ ترانس بلوك. هو اسمه بارادوكتيك سبيس. لما الكانسر يمتد له يبقى اسمه ترانس بلوك. الكلام ده هناخده في الكانسر. نقول تاني ده مليان ماسل. اذا لما الكانسر يوصل له الماسل هتثبت في مكانها ستيشن، وبالتالي الفوكال كورد يبقى فيكسد. يبقى اسمه بارادوكتيك سبيس. لا انا راسم الرسمه دي في النص. البايوكوم هيبقى ورا خالص كده ليه مش قدام. الهايبوفاين بتاعه ورا لما يتم. فهمتي؟ لما الكويس تقسم على بعضها ورا يبقى البارادوكتيك سبيس مليان ماسل. لو الكانسر وصل لها يثبت الماسل في مكانها. تمام؟ وبالتالي يبقى اسمه ترانس كارسينوم. الحمد لله. يبقى ده البارادوكتيك سبيس وده البارادوكتيك سبيس. اللارنجيه الميكوزا بقى. الميكوزا ثلاثه يا جماعه ما اللارنج جزء من الريسبيراتوري سيستم. يبقى الميكوزا ثلاثه الريسبيراتوري ميكوزا سورس الفايل كلهم اوكسيليت الكتير والدوبل سيستم انسيروميسون الثلاثه. كل لارنج على فكره. ليه؟ انا بدي اسالك سؤال. انت ايدك دي بادرنت سكين من قدام على الفاضي هنا، اما هنا على ظهرها لوز. ينفع بك ان تبقى لوز؟ لا. تيجي تسلم على واحد تزحلق، تيجي تمسك حاجه تزحلق، تيجي تخبط كده لو لوز يحصل ايدينا. ينفع تخبط ايديك؟ لا، لكن ممكن تخبط ايديك لان دي بادرنت. كذلك الفوكال كورد الاثنين يمين وشمال طول ما انت بتتكلم عمالين يخبطوا في بعض. فاذا لازم تبقى زي دي، لازم تبقى زي دي. انا بسقف اهو ما ينفعش اسقف في دي لان الاثنين لوز يحصل فينا. فالفوكال كورد زي دي بس دي كيراتينايز. لو حصل كيراتينايزيشن في الفوكال كورد ده في كانسر. دي نان كيراتينايز. دي دياجرام السيرفايس كوماتيكيا، دي السيرفايس كوماتيكيا كيراتينايز. اما الفوكال كورد نان كيراتينايز السيرفايس كوماتيكيا. يبقى بص بقى هقسمها للنص. الريسبيراتوري ميكوزا كده دي كل دي ريسبيراتوري ميكوزا، كل دي ريسبيراتوري ميكوزا. تمام؟ الا الحته دي يا دكتور دي ودي نان كيراتينايز السيرفايس كوماتيكيا. دي اجرام. طب ممكن يحصل كيراتينايزيشن عند المدخنين وكرونيكيزيشن، يبقى في الحاله دي كانسر. تمام؟ وعلشان كده يا ولاد هي دي اجرام السيرفايس كوماتيكيا. دي اجرام يعني مفيش سنتاتيك سبيس، يعني مش هيبقى لها جزء درينج واللي رحمه ربنا عليهم. انها دي اجرام مفيش سنتاتيك سبيس. يبقى كل الميكوزا ثلاث ريسبيراتوري ما عدا الفوكال كورد السيرفايس كوماتيكيا نان كيراتينايز. البلاد سبلاي ثلاثه تاني بيتغذى فيه بنفس البلاد سبلاي بتاع الثايرويد. الثايرويد ارتري والثايرويد ارتري. طبعا الثايرويد ارتري عندك فكره اللي جاي من الاكسترا كاروتيد ارتري. دي الثايرويد لارنجيه.
سيبيرو لارنجيال وسيبيرو ثايرويد. والانفيرو ثايرويد ارتري عندك فكره ان جاي من ثايرو سيرفايكال تراك. تمام؟ يجي انفيرو لارنجيال ارتري. الاثنين دول اللي بيهدوا اللارنج. ليه لازم تعرفوا عشان لما تيجي تشيل لارنج في الكانسر لازم تربطه قبل ما تشيل. اللارنجيال كافيتي، الكافيتي والجلال. نراجع الصوره دي مع بعض تاني. الصوره دي مستوى فيو. دي الثايرويد ايه والثايرويد ايه. وده الكيلو هور وده الكيلو هور. ده الكيلو نهار. دي التراكيه نهار. ده اللي بيجوبس. دي الهيرويد. كورس فوق. المفروض ده كده. ده الكورس كوكاركول وده كوكاركول. ده الباراجوتيك سبيس وده الباراجوتيك سبيس. معايا؟ فين الصوره جايه ازاي؟ السبيس اللي بين الكورس والكورس ده اسمه فينتريكل وده اسمه فينتريكل. تمام؟ لما واحد يحتاج الناس يبقى مفيش كده يروح منفوخ كده يعمل بالونه هنا هيبقى اسمها لارينج مصيبه بعد كده زي الضفاله او الخروج. معايا؟ طيب قسم اللارينج كسبيت الى 3 ايه؟ هناخد خط بالعرض فوق الفوكال كود وتحت الفوكال كود. ده الفوكال كود المنطقه دي هناخد خط كده وخط كده. بروسنتا عند الابر ليفل بتاع الفوكال كود الطول وعند اللور ليفل بتاع الفوكال كود. في المنطقه دي اسمها بروستيك اريا، بروستيك اريا او بروست. وكان السبيس اللي بين التو فوكال كود ده كنت بيستخدم الاناتومي دي ماكروفايت اللي كانت بتنفذ السنه دي. انا هستفاد دي نجيب على كده شيء ايه شيء مش مهم الاسم دلوقتي. تمام؟ فده منطقه البروستيك اريا ما فوقها سوبر بروستيك ولا تحتها سب بروستيك. يبقى اقول الباوندري بتاع سوبر بروستيك من بدايه اللارينج من التيبو بتاع للابر سيرفيس وده مكركور والسب بروستيك وما تسماش انفرا تسميها طبعا. تمام؟ السب بروستيك من اللور بوردر مكركور للمكركور للور بوردر كيكويد اللي هي نهايه اللارينج. يبقى اذا دي سب بروستيك دي سوبر بروستيك دي بروستيك. وهنا نسال السؤال هو الفينتريكل تبع عندي ايه؟ بروستيك ولا سوبرا ولا سب؟ الفينتريكل سوبرا اهو. اذا السوبرا بروستيك ايه انقسمت الى قسمين. فينتريكل ما بين القرص والفوكال كورد وفيستيبيول. الحته دي كلها اسمها فيستيبيول. كلمه فيستيبيول يعني ايه؟ مدخل. فاكر الفيستيبيول ده نص مدخل. هو ده مدخل اللارنج يا جماعه. يبقى ده هو الفيستيبيول ما بين التيبو بتاع للفورس فوكال كورد. وما هو الفينتريكل من الفورس للترو كورد. يبقى السوبرا بروستيك اثنين اريا. تمام؟ فيستيبيول وفينتريكل. تمام؟ ده السوبرا بروستيك ودي بروستيك وده السب بروستيك. ماشي الكلام؟ طيب الانفيرت رينج وكلام حته مهمه. ده سهل قوي يا دكتور. مش انت هتنتج اللي هي 3 اريا سوبرا بروستيك وسب بروستيك وبروستيك. السوبرا بروستيك تروح للابر ديسترفايتال ليمفنود والسب بروستيك تروح للور ديسترفايتال ليمفنود. سوبرا للابر وسب للور. بينما البروستيك دول الفاتيك ايه ده؟ معقول ما يخش الفاتيك درينج؟ لو جه كانسر من اهو مش الفلوس بتاعته الا اذا اكستندد السوبرا او اكستندد السب. لكن طول ما هو ليميتد للفوكال كورد بروستيك ما يعملش الفاتيك من غير كده. وده من رحمه ربنا علينا. بيسالوا سؤال من ايام ما كنت في سنه رابعه سالته وانا مش شايفه. لو تحب يجي لك كانسر يا ابني يجي لك فين؟ ما يجيش يا دكتور. لا اتكتب عليك هيجي لك بروستيك. ليه بقى بروستيك؟ لان رول الفاتيك درينج فكود بروجنوزك. رول الفاتيك درينج في حاجه ثانيه تيجي على بالك اللي هو بروستيك كارسينوما كويس. رول الفاتيك درينج وايه؟ ايه اللي سيمتوم؟ هيجي لك على طول بحث صوت بروستيك وتكور. يبقى اذا البروستيك كارسينوما البروجنوزس بتاعها كويس علشان 30. رول الفاتيك درينج زي ايه اللي سيمتوم حتى لو كارسينوما انفايتو يجي لك بحث صوتك على طول. معايا؟ طيب ده بالنسبه للفاتيك درينج. نيجي ليه ربنا خلق لك لارنج. طبعا ايه كنت في سنه رابعه هيسالك سؤال ليه ربنا خلق لك لارنج تقول علشان اتكلم بيه. لا انت ممكن تعيش من غير كلام. اللارنج الوظيفه الاولى ليه يا اما ريسبيريشن يا اما بروتكشن. ومعظم الكتب بتكتب بروتكشن نمبر 1. بروتكشن نمبر 1 ببروتكت اللنج يا جماعه
علشان الميه والسلايفا والاكل ما ينزلوش على التراكيه والبونكاي يجي له اسبريشن نيمونيا، وبالتالي بروتكتيف فانكشن نمبر 1 وممكن البريتيف فانكشن نمبر 1 بس معظم الكتب بتكتب بروتكتيف فانكشن نمبر 1. يبقى الوظيفه الاولى لانج بروتكشن باللانج، الوظيفه الثانيه انسبيريشن، الوظيفه الثالثه فونيشن يطلع صوت فونيشن اللي هو ايه والايد تتقطع الشفايف واللسان الى كلام. تمام. الوظيفه الرابعه فيكسيشن للشيست زي ما قلنا كمان شويه. الوظيفه الاولى بروتكشن، وظيفه مهمه جدا. جربت مره وانت بتاكل تشرب غصب عنك اكيد حصل لك هيكسي ازاي وانا باكل شربت حصل كحه وبتاع واللقمه راحت مضروبه من اللاب. ده ايه دي؟ اللقمه او الميه نزلوا في اللاب، فطبعا اول ما نزلوا الميكروزا والتلاقي راح عمل استيميشن للكابريتك عن طريق انهار الفيجر ينزل اللاب، وبالتالي راح عامل اكسبانشن للقمه. تمام. لو فورم بودي داخل جوه النوز يتطلب بالاسنيزي في العصر، لو فورم بودي داخل جوه اللاب يتطلب بالكف. فيجر هنا فيجر هنا ترايجينال معايا ده بروتكتيف فانكشن. طيب يبقى اذا ريفلكس كف لو اللقمه غلطت ودخلت على اللاب. تمام. ريفلكس اليفيشن عند اللاب دورينج سوالو جرب ترجع كده اللاب بيطلع ويقفل على البلوكس. الرسمه اللي رسمها من شويه لا مش سهله. اللاب لما يطلع يقفل على البلوكس. تمام. البلوكس فوق كيلو بلاستيك وبالتالي يقفل على البلوكس، وانا برجع اللي طلع قفل على البلوكس. ده اليفيشن دورينج سوالو لو ما طلعش قشر. تمام. ريفلكس اليفيشن والانسبيريشن دورينج سوالو وانت بتشرب او بتاكل اللقمه اول ما توصل للجلوتس والاي جلوت فوق على طول يبعت ريفلكس للريسبيراتوري سنتر ما تتنفسش دلوقتي علشان الهواء هو داخل ما يدخلش مع ميه واكل. يبقى ريفلكس انفيشن وانسبيريشن وانا ببلع مفيش انسبيريشن. واقوى حاجه ريفلكس كلوجر، يعني 4 ريفلكس كلوجر سلام ديورنج سوالو بالثري فاير ميكانيزم. قول معايا كده كان اول فاير مين؟ اول عجله قالب الجلوت فوق، ثاني عجله فورس، ثالث عجله فوق. معايا 3 فاير ميكانيزم. ربنا خلق لك 4 بروتكتيف فانكشن للبطن علشان الهواء ما يقع، الميه والاكل ما يقعوش مع الهواء على البطن. تعالى شوف الريفلكس كام كده، شوف قوتها قد ايه. حاجه قويه جدا يا جماعه، يعني مش نسمع الصوت. بص ولا الكوكس، شوف القوه التركيه اللي باينه اهي. دول شوف الكوكس يمين وشمال وده البلوس من قدام. ده اكسبانشن باي فورم بطي معايا. ده الكوكس اليمين والكوكس الشمال والاريتينويد وده الاير واي معايا. طبعا اللي ورا الهايبوفاز ده البلوس من قدام. بص تاني ده مش انيميشن، ده فيديو حقيقي واحد بيكح شايف علشان يطلب اي فرع باطن. ده ريفلكس كف. طيب يبقى بروتكتيف فانكشن نمبر 1 ريسبيراتوري فانكشن. التنفس مين طبعا ده جزء ريسبيراتوري سيستم، بس البروتكشن اهم لان انا ممكن اعمل ترانسفيرس مره ثاني. تمام. البروتكشن اهم. بيقول during respiration لازم الفوكال كورد يبقى فولي ابدكتد. فولي ابدكتد الفوكال كورد يبقى على الاخر علشان يوصل ايه ويشن يوصل السيت ده، وبالتالي تبقى فولي ابدكتد. سأل سؤال مره في الشفوي قال له ايه؟ هو الفوكال كورد during ريست شكلها ايه؟ افضل during ريست وانت قاعده دلوقتي افضل، امال during الانسبيريشن فولي ابدكتد. هتعرف يعني ايه ابدكتد وفولي ابدكتد لما نيجي للفوكال كورد بلد لا بوزيشن. ابدكتد تقعد عن بعض شويه، فولي ابدكتد لا ده السبيس اللي بينهم 20 15 دقيقه. تمام. يبقى اذا during respiration الفوكال كورد يفتحوا. على فكره الفوكال كورد واللاي عاملين زي الباب، يفتح الهواء يقفل مع الميه والاكل.
تمام؟ يبقى اذا بيبقى فولي ابدكتد during الانسبيريشن. during الفونيشن بقى ما هو فوناتوري فانكشن. during الفونيشن لازم الفوكال كورد يبقوا ابدكتد قاسمين على بعض كلوز. ليه؟ الفوكال كورد لما يقفلوا على بعض انت بتتكلم during الانسبيريشن ولا الاكسبيريشن؟ الاكس وانت بتتكلم على جوه بتتكلم على بره الاكسبيريشن معايا. وبالتالي الاكسبير ده يطلع من التراكيب يلاقي الفوكال كورد مقفولين يقوم يهزهم بالعافيه. اما لو الفوكال كورد مفتوحين الاكسبير ده هيطلع ولا هيهز ولا يعمل. يبقى لازم during الفونيشن لازم الفوكال كورد تبقوا ابدكتد علشان تتكلم كويس. لابد من توافق 3 عناصر علشان الصوت يطلع عالي. اول عنصر لازم الفوكال كورد يبقوا ابدكتد. ثاني عنصر لازم الفوكال كورد يبقوا تيم مشدودين. وتر الجود لازم يبقى مشدود علشان الصوت يطلع حلو. يبقى ابدكتد. تيم لازم الفوكال كورد يبقوا فايبريتنج مع الهواء مع السبير ده هو طالع ما يبقاش في كانسر في مكان معايا. وبالتالي لابد من توافق 3 عناصر. الفوكال كورد تبقى ابدكتد تيم فايبريتنج. اذا ده الفوناتوري فانكشن. يبقى لازم الفوكال كورد يبقى ابدكتد. بص للفونيشن. والفونيشن يعني صوت غير معلوم الهويه مش كلام. الفونيشن الاي دي هتقطع بالشفايف واللسان والسنان وي الى حروف. البروسيسنج ده التقطيع ده اسمه ارتكيوليشن هنا. اما ده اسمه ايه؟ فونيشن. تمام؟ بص للفونيشن وخلي بالك من ال3 كلمات اللي انا قلتهم. لازم الفوكال كورد يبقى ابدكتد تيم فايبريتنج. لكن بص الفوكال كورد ابدكتد تيم فايبريتنج. خلي بالك لازم على السؤال ده علشان يتكتب تاني. شايف؟ الفوكال كورد ابدكتد وتيم وفايبريتنج معايا. هو ده يا ولاد الميكانيزم اوبريشن. رابع فانكشن اللي هي فيكسيشن للشد. في المنازل بتحرق ازاي؟ انت لما بتشيل حاجه تقيله اللي منكم بيشيل حديد او حاجه في الجيم او بتاع المدرب بيقول لك ايه؟ خد نفس واكتمه. اكتمه دي الحد. ينفع تشيل حاجه تقيله من غير ما تاخد نفس وتكتمه؟ لا. ليه؟ تاخد نفس تملانج هواء. اكتمه تقتل الفوكال كورد عليه. حبست الهواء يقوم الشد يبقى فيكسد. تقوم الابر الماسلز اوف ذا ابر ليب اللي هي اتاتش للريست الكترون كيج تبقى فيكسد ديفكتد ستراكشر. فوق تعرف تشيل معايا. يبقى لازم الشد يبقى فيكسد. هي دي فيكسيشن شد. كذلك دوري الكونسنتريشن والليبر بتاخد هواء تقتل عليه اللارنكس يقوم الهواء ده يفك الدايفرام يعلى الانتر ابدومينال بريشر. لو اللارنكس معرفش يقفل ما تعرفش تعلي الانتر ابدومينال بريشر ولا تحزق ولا تشيل حاجات كده معايا. يبقى ده فيكسيشن للشد. علشان كده الراجل اللي عامل تراكيوستومي ما يقدرش يشيل حاجه تقيله. ليه؟ هيجي يشيل حاجه تقيله اللي هو يخرج من هنا على طول. يبقى ده كانت الفانكشن الثلاثه. يبقى لازم ابتدي بروتكتيف فانكشن نمبر 1 ترتيب مهم. ريسبيراتوري فوناتوري وبعدين اخر حاجه فيكسيشن للشد. طيب نيجي بعد كده الانجاز سيستم. لو جالك عيان ده ممكن شكوته تبقى ايه؟ لو جالك عيان كتير ممكن شكوته تبقى ايه؟ تقل سمع ويكنس وش تلفر استشارج ايه وهكذا. لو جالك عيان نوز نيفر اوبستراكشن استشارج وهكذا. لو جالك عيان فيل سنسيشن مجرد. لو جالك عيان نايم ده مجرد كلام سترايدور خنقه تمام. يبقى سترايدور او حاجه مثبته الفوكال كورد في مكان مش فايبريت مع الصوت هورس او اسمها الشيء ديسفونيا. يعني الكتب بره دلوقتي ما عادش بتكتب هورس كتير فبتكتب ديسفونيا. لكن بتوع الانجليزي عدوه تمام علشان بقى في برانش اسمه فونياتك بيسموها ديسفونيا تمام اللي هو الشات الاثنين فيه. فالاسم الشيء ديسفونيا زي الفيشيا ديسفونيا تمام. ولكن هي اسمها هورس اللي هي لحظه الصوت. لو الفوكال كورد
يا حصل فيلير للابدكشن يا تنشن يا فايبريشن. سترايدور مجرى النفس ده. امال لو النوز او الفارنكس اتقفل بيعملوا ايه؟ سوينج. بينما لو اللارنكس او التراكيه سترايدور. في فرق وفرقنا بينهم لما كنا نشرح التشخيص. تمام؟ ممكن اللارنكس تعمل كف بس لو لارنجايتس الكف بتاعتها دراي ولا اكسبكتورانت دراي. بينما البرونكايتس برودكتيف ميكوزا سايتو ميكوزا كتير تكريس ميوكا. ممكن تشوفي شرقه لو الميه او الصلايبه نزلوا على اللارنكس والتراكيه تشرق شوفي بين لو في كانسر وعمل انفيشن للكارتلج البيكوندريا تعمل بين. اللارنجيال بين يسمع كتير عن طريق النيرف فيجا ارنولد برانش اوف فيجا. تمام؟ فيجا دي سوينج. لو في كانسر هيعمل لي ليمفوز ديفاكتس يجي لي العين دي سوينج. ودي ديفاكتس علشان احنا في منطقه الكانسر. احنا في منطقه الكانسر والدخان بسم الله ما شاء الله ده الكانسر لاج اكثر من تلك الهيدن كانسر. الكانسر لاج دلوقتي بيقولوا 40% من الهيدن كانسر بيبقى في اللاج علشان الدخان. الهورسون سبورت دي فوريا. يعني ايه هورسون؟ كل ما بشرح الحته دي افتكر فيلم عبد الوهاب اول مره هند رستم تظهر على الشاشه. الفيلم ده مش فاكر كان اسمه ايه ولكن كان بيختار التراث بتاعه اللي هو اللي بيرد وراه الصوت. البنات الحلوه دي الموزه اللي تقف وراه كده ويقعدوا يعرضوا وراه. تمام؟ هي في نفس الوقت تجذب الانتباه كشكل وصوتها لازم يبقى عذب. فكان بيختار الفيلم الابيض والاسود ده كان عمال يختار ويطلع البنات اللي صوتها نشاز. حتى قلب اللفظ كده لا صوتها نشاز تطلع مش عايزها دي لا صوتها كويس وهكذا. فالصوت النشاز ده هو ده هورسون سبورت. اما الصوت العذب ده هو ده الصوت العادي. يعني ايه ده؟ يعني ايه كلمه هورسون؟ صوت وحش رف كواليتي. لو بيتش خشن مش ناعم. لو بيتش هاي بيتش يعني رفيع ومسرع. تمام؟ لو بيتش اللي هو الخشن زي صوت الرجاله كده. اي واحد ناشف بيكتب صوت خشن. ليه؟ لان الفوكال كورد هو ريتيتد وفاهم المخام وبالتالي بيبقى لو بيتش. يبقى رف كواليتي نشاط وحش. لو بيتش تخين. ليه حصل رف كواليتي وبيتش فويس؟ دو تو وات فور مور 3 فاكتورز اللي هم عملوا انفيرمنت للنورمال فونيشن اللي هو يا فيلير للتنشن يا فيلير للفايبريشن يا فيلير للابدكشن. لو في فولت ما بين التو فوكال كورد مش مخليهم يعملوا ابدكشن على بعض. لو في كانسر مسكت الفوكال كورد مش مخليه يفايبريت. تمام؟ وهكذا. يبقى لو حصل فيلير للتنشن او الفايبريشن تمام او الابدكشن يجي له هورسون سبورت. انا هوريكم الهورسون ولكن ما اعرفش هو موجود فيه ولا لا. اهو صوت تخين في كانسر اهو. بلاش اوريك واحد تاني. بص صوت النشاز ده بس هو يمكن الصوت ضعيف شويه. هو ده هورسون. شوف البولت قد ايه. بص البولت ده السيستم كمان مش بولت منع الابدكشن بتاع الفوكال كورد عشان كده الصوت مش طالع بايدين بالزعاج طالع نش. بص اسمع اللي جنبيها هيسمعه. بالك هورسون ديسفونيا. طبعا بعد ما تشارك بص بعد ما تشارك اسمع صوت العيب عيب ناعم. نيجي للسترايدر. يعني ايه سترايدر؟ الايرواي اتسد بارشل لان لو اتسد كومبليتلي هتشوفوا فين بقى مامات. يبقى لازم يكون اتسد بارشل. تمام؟ يبقى اذا كلمه سترايدر اللي انا هعمله تمثيلا دلوقتي
اللي هو اللي هو مين؟ عبارة عن difficulty noisy breathing. اللي انا عملته دلوقتي ده تمثيل، ده مش difficult، ده تمثيل الاسترايد، لكن المفروض يبقى difficult noisy breathing due to partial upper airway obstruction. تمام؟ على فكرة لازم وجود 3 كلمات علشان يتوفر حدوث سترايك. نمرة 1 difficult. تمام؟ نمرة 2 نويزي صوت difficult noise. نمرة 3 بارشل لو كومبليت سترايك ده بقى خلاص انتهى. تمام كده؟ يبقى لازم يبقى difficult noisy due to partial upper airway obstruction. الصوت ده النويز اللي هيطلع مع الانسبيريشن ممكن يطلع during الانسبيريشن، ممكن يطلع during الاكسبيريشن، ممكن الاثنين كويسين. اذا يا اما يطلع الصوت اثناء الانسبيريشن يبقى الانسداد فوق، يا اما يطلع during الاكسبيريشن يبقى الانسداد تحت، يا اما يطلع بين الاثنين يبقى بين الاثنين كويسين. تمام؟ او تاني لسه اعتبر ده لاري اهو، ده لاري اللي انت كنت هتقول من شويه، ده التركيه وبعدين ده البرونكار وده المرض. تمام؟ دي الثيرويد ودي الكريكويد. دكتور لو الانسداد فوق والهواء داخل الحته اللي مفسوده دي تفايبريت، يبقى لو في جلوتيك او سوبرا جلوتيك اوبستراكشن الصوت يطلع ولا ياخد النفس لانه عدى عليه في الاول بالقوه، قوته في الاول انسبيراتوري سترايك. اما لو الانسداد تحت الانسبيريشن بيبتدي من تحت يبقى الاكسبيراتوري غير قوي هنا في الاول، يبقى اذا الاكسبيراتوري تملي بيجي نتيجه للبرونكايتس او برونكال باربودي او برونكال ازمه او ادفانس برونكايتس معايا. امال الفايبرين اكسبيرينس يا سب جلوتيك يا تراكيه، يبقى ديورنج الان والاكس بامانه الاسترايدور المفروض يبقى انسبيراتوري او بايبرين. الاكسبيراتوري ده اللي اسمه في البطنه ويزل تسجيل، بس الفرق اللي بيسموه سترايدر ما يفرقش. امال عاملين ديزنيا ايه الفرق بين الديزنيا والسترايدر؟ الديزنيا دي كاربوبريدنج واعتبر السبب ايه؟ ده الديزنيا سبب كاردياك سبب هرمونالي انا ماليش دعوه. اما السترايدر بارشال اوفر ايرو اوبستراكشن ابر مش لور زي ما انت بتقول الكبارات، وبالتالي الكبارات ده مش تبعنا مش تبع الانزيم، لكن لازم تعرفه. فبتوع الانزيم سموه اكسبيرات سترايدر اللي هو الديزنيا او الثاني. لو الانسداد فوق انسبيراتوري لو بلوك الصبرة، لو الانسداد تحت انسبيراتوري يبقى الصوت مع الانسبيريشن، لو بين الاثنين اللي هو بلوك او تراكيال بايفي. تمام؟ الهورسونس يحصل نتيجه ليجن في البوكال كورد سبونيا، اما السترايدور يحصل نتيجه هارون في الايروي. الكف يحصل نتيجة الانفكشن للبيكر بانفكشن بكرامباضي بأي حاجة. الشوكينج يحصل لما الصغيرة تقع على اللانكس والتراكية، والبيك قلت لك بيرفرق فيه عن طريق ارنولد زي الشوكيجر والنيكس والانفكشن والديستنس ترانسفير. يا جماعة في حاجة علشان خاطري علشان الناس التعبانين نفسيا الحقيقة من طول الكهرباء معرفش ليه. هل الكانسر لازم يعمل ميتاستاسيس؟ بس ليه يا دكتور؟ لازم تتقال الكلمة دي. الكانسر لازم مش كومن يعمل بلاد ستريس خالص. في مناطق في الجسم كومن فيها بلاد ستريس، لكن الكانسر لازم ستريس. انا شفتها، انا مش بتاع كانسر، انا بتاع اطفال، ومع ذلك شفتها مرتين ثلاثة في حياتي ان الكانسر يعمل ميتاستاسيس. هو ايه؟ ولكن يعمل طبعا فإذا الكانسر في لازم ستريس. تمام؟ الميثود لارنجيال اكزامينيشن هاو تو اكزامين ذا لارنكس، ازاي تكشف على اللارنكس، ازاي تشوف اللارنكس،
انا قلت لك الهيستوري بتاعه فورسس وستايل، وممكن كاب وممكن شوبينج وديستانس انسبيرنج وهكذا. تمام؟ ازاي بقى نمشي في الاكزامينيشن؟ يا اما ادخل مرايه وابص على اللارنكس، بنشوف المرايه والدكتور يبقى ايه دايركت، مش بشوف بعين دايركت، يبقى ايه دايركت. يا اما ادخل منظار هاي فليكسبل بص يبقى فليكسبل، يا اما ادخل منظور حديد مليان عدسات ريجيد، حديد ريجيد. تمام؟ وهكذا. دايركت ده يعني زي العيان بين كلي وتدخل مصروع حديد واسعه وتبص على اللارنكس دايركت. تمام؟ يبقى ده دايركت للانبسط وهكذا. اول حاجه في دايركت للانبسط مرايه، زي المرايه اللي انا بشتغلها ورا النوش سميتها بصوره نص، بس الكيرف بتاعها مختلف عن كيرف اللارنجيال ميرور اللي هي المرايه دي. مرايه بتدخلها الاول في ولاعه في درج المكتب او كبريت، بطلعه واسخن المرايه. العيان بيتبسط منك اول ما تسخنها او بيعصبك مش تعقيم ولا حاجه، ده انا بسخنها علشان نفس العيان ما يعرفش مع المرايه. انت لو قدامك مرايه وعملت كده نفسك هيكبش المرايه ما تشوفش كونفرتيشن اوف فيبر، يبقى المؤابور كونفرتيشن اوف فيبر بتدفيها. بعد ما تدفيها شدها على ايدك علشان ما تبقاش سخنه وتدفع على العيان، وبعد ما شدها على ايدك حطها على ايد العيان علشان يطمن انها مش سخنه. تمام؟ وبعدين والعيان قاعد قدامك، تمام؟ تقول له افتح بقك، يفتح بقك، طلع لسانك لبره، تمسكه بشاشه وتصفرت السنان اللي فوق واللي تحت بصوابعك اهو. مسكت اللسان بشاشه، عملت صفرت السنان اللي فوق وتحت بصوابعك. المرايه دافيه مش سخنه، دافيه، حطيتها اجانب الفيديو بتاعي كده، وقلت العيان ده اللسان على فكره، وقلت العيان وسنين على فكره الصوره مقلوبه هنا البروستس ورا، المفروض كان قدام هنا ورا الطن لان مرايه، وعلشان كده سموها ايه؟ اندايركت لان الصوره بتتقلب هنا قدام وهنا ورا. تمام؟ فده لما العين قال ايه الفوق الكورس اتحركت قفلت وفتحت. لما كنت بشوف الكورس والفارس كنت بقول له ترفع عليك كده وتحط بالك لفوق فتقوم بتظهر اما اللارنكس ايه علشان الفوق الكورس يقفله، ايه جاي من تحت، جاي من فوق. تمام؟ يبقى اذا ده الاندايركت لارنجوس. بتبص بتشوف المرايه وبتشوف تريميكوليشن قال ايه قفل وهو بيتنفس منطقيا. كان الاندايركت لارنجوس قبل ما بتحط الاندايركت لارنجوس المفروض بصراحه ما بعملهاش لان ده بياخد مني وقت وبتاع وبره وعايزين زحمه، فانا بريح دماغي. المفروض ترشوا بينهم والله زي كده سبريت، انا بريح دماغهم ولا بروش بينه ولا بتاع. تمام؟ لكن هو كان المفروض ترش زي الفين سبراي، لو الرايه فاضيه ترش زي الفين سبراي كده وروق العيان بتاعك علشان لما تيجي تدخله المرايه ما تتعبش. تمام؟ فالمفروض زي الفين او الفين سبراي، لانه لو لمست المرايه البيت بالريجولا هتلاقي دي بيسموها جاج ريفلكس عن طريق جروس فرنجيه قفل زي ده. طيب الفليكسبل لارنجوسكوبي ده عباره عن فايبر اوبتيك تيوب مليانه عدسات موجوده في العياده الخارجيه وموجوده عندنا في العمليات في اوضه لوحدها كده عاملينها اللي انتوا حضروا يوم الثلاث اللي فات. بيجمعوا لي شويه اطفال كده يقفوا في طابور واقعد اعمل لهم فليكسبل لارنجوسكوبي واحد. تمام؟ الطفل بيبقى قاعد على الكرسي. المفروض برضه انت كده تخش زي الفيلم سبريت، بصراحه ما بروحش، هو بيشوفك تشخص وبتاع الواد الثاني معاك وحد فوق على المنطق يا واد يقول لك هيعملوا لي هيقولوا بعدين فقيسه وتروح حاطط الفليكسبل وباصص بعينك، ما بنبصش بعينك بنوصله على الكاميرا ونشوف بالشاشه ونسجل بيه. هو ده الفليكسبل. لو انت دخلت الفليكسبل لارنجوسكوب ده لغايه النيزو فارنج اسمها فليكسبل نيزو فارنجوس، لو لغايه اللارنج فليكسبل لارنجوس، لو للهايبوفارنج فليكسبل هايبوفارنجوس، وهكذا لغايه البرونكال فليكسبل برونكوسكوبي بس ده بيبقى اقوى معاه وهكذا. تمام؟ يبقى هو ده الفليكسبل لارنجوس. طبعا منور في نور، النور وبتبص. تمام؟ فبنشوف المنظر اللي انت شفته من شويه اللي هو ده، بص وتقول للعين ايه.
اهو بص اهو العين هو بيقول ايه ده البروكس دول الانتينايد ده رايت فين بس المفروض اهو وهو بيقول ايه عمل ايه يفتحوا ويقفلوا ده التريكسر ولا ايه بص لكن الراجل ده الفكره ولا ايه مش مكتمل 70000 جنيه قبل ما تبيعه اصل يفرق حي الشنطه دي ثمنها 70000 جنيه طبعا انا مره نايب دخل الفكره ولا ايه مش ام البوكر راح يحط عظمه قطعه 70000 جنيه لا ده بيدخل للنوس طبعا عينينا مش مش لاقي عينينا خالص الدكتور حاجه اللي بيسافر بره ده بيرجع خلي بالك فعلا بيسافر بره ما يرجعش كده بص كده شوفوا الراجل عنده طبعا بيرش احنا عندنا سبراي هم عندهم سبراي بيحطوه على وشه كده ويحطوه بيبين النوز طبعا انت لما تبين النوز ولا بتاع وبيسخنها تشوف الكتب بيقول لها ده يدخل جوه مناخيرك ده بيطلع لفوق وينزل لتحت وانا هبص واعمل تمام ده الفكره ده المشهور احنا ما بنبص احنا بنشوف على الكاميرا احسن والعين بيشوف معاك ويشكي الفهم وبتاع حاجه كده قوي ويدفع فلوس اكتر وتصوير لو هو برايفت بص داخل على الطرق الجاموس ده الفكره ولا الريمبوس ده السيستم دي الانسيروسيرفنت بتاع النوس ده النوس ده اب ده داون بيحركها بايده التيب بتاع النظام من جوه زي النظام بتاع جهاز الهضم بالظبط ده النوز من ورا دي كوينه اهي عايزين نعدل الحته دي كده وصل للبيت والقرآن اهي ورا وده تيجو فلايبلوكس تمام هيشوف البوكر فور دلوقتي ده تيجو فلايبلوكس اهو هيدخل اكتر اهو الفرد اهو والفلايبلوكس اهو البوكر فور ده ممكن تاخد الفلوزين اريتينايد ودول بوكر فور بتاع الشيل الاضافي تمام هنقرب اكتر هيبان اكتر اهو بيقرب اهو تمام هي باينه على الكيس دي احسن اهو خلاص فده الفيكتاب ولا النص ده الفيكتاب ولا النص يبقى ده كده يا جماعه الفيكتاب ولا النص طب يا دكتور لو انا دخلت ماسوره مليانه عدسات وببص من فوق بعيني او بكاميرا من هنا ده اسمه ممكن ريشد ده الباص عدسه 70 او 90 فيها هنا 70 وبص على الليل في بتاع النص بالظبط يبقى الاسخن من بتاع النص هنا انا بعمل بتاع النص هي ايه بس عيبها صغيره بتاع النص هي ايه 70 ضرب معايا فينزل ال 70 ايد ورا الليل معايا ده اسمه ريشد ده الباص بس مش دايركت الدايركت اللي هيتوصل بقى العين نايم عند جنرال انستيزيا ماسوره حديد مهينه بندخلها جوه العين لغايه الليل على فكره شطتها على قدام تبص على الليل لو شطتها على ورا تبص على الهايبوفان اسمها هايبوفان ماسوره دي شطتها على قدام تبص على الليل الحديده اللي فوق دي والتثبيتات دي تثبيتات الشد علشان بدل ما الحكيمه تفضل ماسكاها في المنظار كده مغطيه لا انا ثبته على صدر العيان في البريتين يعني معايا يعني مجرد تثبيتات يعني بمعنى هنيجي العيان عند جنرال انستيزيا شوف البيت تدخل اهي جوه اللارynx والتراكيه وادخل ريش وايت تيوب من بق العيان لغايه اللارynx وببص بعيني خلي بالك وانا على بعض يمينه هو يمين كجراح شماله هو شمالي خلي بالك المرايه كان واقف قاعد قدامي فعكسي بس الصوره مقلوبه قدام ورا قدام اما الدايركت اليمين يمين وشمال شمال لانه نايم كده وانا واقف وراه
معاه يمين هو يمين وشمال هو شمال، ودخلت ريش جوه الجوب وببص بعيني بالدايركت للباستومي، وممكن اخد بيه بايوبسي لو كانسر او حاجه معاه، يبقى ده دايركت للباستومي. ريجيد وايت تيوب introduced from the mouth to the leg with direct visualization of the leg. لو حطيت عليها ميكروسكوب بقى اسمها مايكرو لارينجوسكوبي، يبقى بص من هنا كبرت الفيو مايكرو لارينجوسكوبي. تمام. لو حطيت على دايركت لارينجوسكوبي ميكروسكوب، لو جبت آلات وعملت جراحه شلت بوليك او حاجه بقى اسمها مايكرو لارينجوسكوبي. تمام اهو. تخيل الصوره دي جت مره في امتحان الصور. جراح بيبص من الميكروسكوب ده دخل دايركت لارينجوسكوبي وتستفاد كده اهي وبيعمل عمليه، يبقى دي مايكرو لارينجوسكوبي والمساعدين بيتفرجوا اهو. تمام. مايكرو لارينجوسكوبي يبقى دايركت لارينجوسكوبي احط عليها ميكروسكوب يبقى مايكرو لارينجوسكوبي، اعمل بقى جراحه يبقى مايكرو لارينجوسكوبي. تمام. قول يا دكتور عايزه ايه؟ ايش؟ تمام. استروبوسكوبي بقى اللي يشرحه في الفوكور بلاش التمثيل مش مهم دلوقتي على اساس ان الكلام مش حلو. خلصنا؟ او اقول لك لا لسه في وقت. بص بقى ولسه حد بيسجل، لو حد بيسجل ايه التسجيل على لو حد بيسجل ايه بص بقى الاستروبوسكوبي انت اتعينت تلاقي فات في اذن قد ايه؟ تمام. في اسم 13 وبعدين قالوا لك في عيان تعبان الفك فانت نزلت جاي على اسم 13 الفك. تمام. كنت سايب اوضه النواب بتاع الاسم مفتوحه، فالحكمات عمالين يعدلوا فيها ومن غير ما تعرف، فانت مش واخد بالك ورحت فتح الباب. تمام. لقيت الحكيمه راحت واقفه خبط منها، بس الفستان بتاعها عمال يتحرك، يبقى البنت دي كانت بتتحرك من شويه، البنت دي كانت بترقص. هي دي يا جماعه الاستروبوسكوبي اللي هو بمعنى انا دلوقتي هحط لك المنظار وهبص كل ما الفوكال الصوت يجي في فتره معينه وانا عامل له مثلا الميد لاين. تمام. النور ينور في اي وضع النور طافي، يجوا الميد لاين النور ينور في اي وضع النور طافي، يجوا الميد لاين النور ينور. انت كده لقيت الموفمنت بتاع الفوكال كور. تمام. كأنهم ثابتين في الميد لاين، بس في حاجه هم ثابتين في الميد لاين بس لو اتحركوا من شويه فالميوكوزا اللي عليهم هتبقى ايه؟ الفستان عمال يتحرك. انت ليه يا دكتور لقيت الموفمنت؟ علشان اشوف الفستان، انا عايز اشوف الفستان الميوكوزا الويل. تمام. اذا لو في لان الحركه ممكن تبقى ضعيفه ما اقدرش احسها بعيني، لكن الميوكوزا الويل بتبقى كذا ويل، فعايز اشوف الميوكوزا الويل. لو في ميوكوزا الويل يبقى النص بتاع الفوكال كورد شغال. هو ده الاستروبوسكوبي يا جماعه اللي هو انا وريتهولكم من شويه اللي هو ده. من زمان. بص تعطيله هو ده خدت بالك هي الحته دي بقى او الثاني اهو. بص شوف الميوكوزا الويل هما دلوقتي فيكس في اللاين. خدت بالك الفايبريشن بتاع الميوكوزا لو في كانسر مش هيبقى في ميوكوزا الويل اهو. ده بيفايبريت لا خدت بالك؟ لا. تاني بص ده في كانسر مثبت الميوكوزا في مكانها، ده سليم فده هتلاقي فيه ميوكوزا الويل ده لا. خدت بالك؟ يبقى اذا الاستروبوسكوبي ان انا بعمل انترميتنت فلاش سبلاي تكون سايت مع الفوكال كورد الويل بحيث النور ينور والفوكال كورد في وضع واحد بس، ودي جت من فكره الديسك. تمام. فكل الفوكال كورد يكون في مكان النور ينور. تمام. انا لقيت الميوكوزا الويل يبقى اذا الفوكال كورد مصل شغاله. ده جود بروجنوزس في الفوكال كورد ملازم بعد اتابع بالاستروبوسكوبي ده. انا كده خلصت.
بكره يا ولاد عندنا نايم فرض ان شاء الله. هذا الاسبوع الجاي